اليوم طبعا هنتكلم على والله حرام ما نتكلمش على اليورو 24 والتطورات الكبيرة جدا والتقلبات اللي بتحصل بشكل كبير جدا جدا بالنسبة للمنتخبات الصغرى. اتكلم على جورجيا، اتكلم على سويسرا، اتكلم على النمسا، اتكلم على الدنمارك. هم مش منتخبات صغرى ولكن منتخبات متوسطة، اللي يمكن الصغرى جورجيا عملت تأهل تاريخي. حرام برضو الواحد ما يتكلمش على كوبا امريكا اللي ما بتتذاعش في اي قناة عربية. عدم اهتمام كبير جدا بليونيل ميسي، باسماء كبيره موجوده، منتخب برازيل، منتخب ارجنتين، منتخب تشيلي، كولومبيا، اوروجواي، اللي عامله تغيير جذري في كل شيء مع مارسيلو بيلسا، واحد من اعظم المدربين او الاستاذ بالنسبه للمدربين، لمدربين كبار جدا على الساحه الاوروبيه. حرام ما نتكلمش على الحاجات دي كلها ونتكلم على المشاكل، على المشاكل. نفسنا في مره نتكلم في فيديو ان مباراه الاهلي والزمالك كانت قمه في الاداء وفي الشكل وفي الروح وفي الامكانيات وفي التحكيم وفي كل شيء. نفسنا مره نتكلم نقول التصوير والاخراج والنقل بالنسبه للكره المصريه رائع. نفسنا في مره نتكلم ان حجم المتابعه زي ما بنشوف الوقت الحالي في لا جازيتا دولو سبورت لما بيتكلموا على المنتخب الايطالي يوم المباراه الاخيره امام كرواتيا اتفرج عليهم 11 مليون. نفسنا في مره نقول لك الاهلي والزمالك اتفرج عليه 60 70 مليون. نفسنا نقول ان بيراميدز خد اهتمام كبير جدا، بقى اصبح واحد من المنافسين الكبار على الكره المصريه. نفسنا نتكلم على الكره المصريه بشكل ايجابي، ولكن للامانه الشديده ان المسؤولين المصريين عن الكوره وعن الرياضه هم اللي بيجبرونا على كده. بيجبروا ان السوشيال ميديا تتكلم بشكل سيء، بيجبروا الاعلام كله يكون منقسم ما بين مؤيد وما بين معارض، بيجبروا ان الانديه في وقت من الاوقات تقف وقفه جديه. انا مع قرارات نادي الزمالك ولكن ضد انسحاب نادي الزمالك من مباراه الاهلي. صحيح الموضوع متاخر، ولكن على المستوى الاقتصادي وعلى المستوى التجاري وعلى مستوى الاسم والبراند والتاريخ الكبير نادي الزمالك انا شايفها خطا كبير جدا جدا. الزمالك يعاني من قله السبونسرز او الموارد الماليه والاعتماد فقط غير على ممدوح عباس في الوقت الحالي اللي بيصرف فلوس كتير جدا عشان يساعد نادي الزمالك، ومن حقه لانه راجل زملكاوي كبير. انما لما نيجي نتكلم على الزمالك البراند، على الزمالك الاسم، على الزمالك التاريخ اللي ما فيش سبونسرز يدخل له ملايين الملايين زي ما بيحصل في النادي الاهلي، ناتج من امور كتير جدا: عدم الاستقرار، ناتج من التخبط الاداري، ناتج ان القرارات ما بيطلعش من مجلس الاداره نفسه، ناتج ان القرارات غير مدروسه، ناتج ان في اخر 5 سنين انسحب الاهلي الزمالك قدام الاهلي 3 مرات. ده يقلل الفاليو بتاع نادي الزمالك، يقلل كمان ثقه السبونسرز او الرعاه في نادي الزمالك. علشان كده لازم نتكلم على ان الزمالك لابد من دراسه قراراته. اسم كبير وتاريخ كبير، الناس دي لازم تعي ان نادي الزمالك من اقوى الانديه على القاره الافريقيه. يعني انا كنت قاعد مع كادر كبير جدا من الكوادر الاهلاويه بيتكلم معايا بكل امانه، بيقول لي النادي الوحيد اللي ممكن ينافس النادي الاهلي على مستوى القاره الافريقيه والوطن العربي هو نادي الزمالك. لا الترجي ولا الوداد ولا الرجاء ولا النجم الساحلي ولا الهلال ولا المريخ ولا اي نادي من الانديه الافريقيه ولا سان داونز حتى. وبالتالي لما نيجي نقول انسحاب اخر 28 سنه 5 مرات، اخر 5 سنين 3 مرات، ليه؟ انما ارجع اقول في تخبط تحكيم، في تخبط تحكيم، في سوء تنظيم، في سوء تنظيم، في سوء تسويق للدوري المصري، في سوء تسويق، في مشاكل كبيره جدا مع الرابطه. ده هيجرنا ان نخرج من مشكله الزمالك والانسحاب اللي انا ضدها تماما، ولكن مع قراراته او متضامن كاسماعيلي كمقاولين كاتحاد ككله. ملهاش علاقه هو مشكلته مع مين او من ضد مين، ولكن هو بيطالب بحق من حقوقه اللي كان المفروض يطالب بها من الاول. ارجع واروح لفكره الرابطه. نادي الزمالك اللي بينتقد الرابطه في الوقت الحالي هو اللي انتخبها، مش لوحده، 18 نادي. بعض الانديه اللي بتعترض في الوقت الحالي هي اللي انتخبت الرابطه. طب على اي اساس انتخبتوها وفي الوقت الحالي بتعترض عليها؟ ما بقى لها سنتين. ايه اضافته؟ ايه اللي اضافه الرابطه او احمد دياب او مسؤول الرابطه لكره القدم المصريه؟ كان المفروض السنه دي يكون في شروط من الانديه 18 نادي، لان ما فيش رابطه بدون انديه، ما فيش رابطه بدون اسماء انديه كبيره جدا يا فندم. شيلوا الاهلي والزمالك من الدوري، ما فيش كوره في مصر، ما حدش هيتفرج عليهم. شيلوا الاهلي كمان 60 70% من الكره المصريه، ما حدش هيتفرج على الدوري. علشان كده الناس اللي لازم تعرف ان الرابطه من غيرهم لا شيء.
هو ده اللي لازم نتكلم فيه. انتخابك للرابطه ناتج عن اي اساس؟ هل للمصلحه الشخصيه؟ هل للمصلحه العامه؟ هل لمصلحه ناديك؟ هل فعلا انت موافق على تواجد الاسماء اللي موجوده في الرابطه في الوقت الحالي؟ ما منهم عمرو حسين، احمد دياب، احمد متعب، دول عملوا ايه للكوره؟ عملوا ايه للرابطه السنه دي؟ عملوا ايه للدوري السنه دي؟ لما نيجي ننتقد لازم ننتقد صح. عندك الفرصه ان في رابطه ممكن تنتخب في شهر اغسطس اللي جاي. اختار صح لمصلحه ناديك، مش مصلحتك الشخصيه. اختار صح لمصلحه الكره المصريه. يا ريت يجتمع كل الانديه المصريه على كده. الزمالك بيصرف مليار، الاهلي بيصرف مليار ومليار ونص، الزمالك مكتفي بالكونفدراليه، والاهلي بيلعب على بطولات افريقيا وكاس العالم عشان يجمع اكبر كم من الاموال. ايه اللي بياخده من الدوري المصري؟ عائد مادي صفر، تنظيم صفر، سوء مستوى بشكل كبير جدا، تحكيم صفر. كل ده لازم يتحط على ترابيزه الاجتماع بين الانديه قبل انتخاب الرابطه وقبل الانتخاب بتاع الاتحاد. دي لازم تكون هي الفكره القادمه بالنسبه لتنظيم كره القدم المصريه. تحياتي. وانا قلت انا متضامن مع الزمالك في قرارات ولكن ضد قرار الانسحاب. وده لا يقلل شيء من ان الرابطه عليها دور كبير جدا لحمايه الانديه، لحمايه مصالح الانديه. تحياتي والى اللقاء.